يا رب يكثر من افراحي وافراحكم، قولوا امين يا رب. اذا عندك مناسبة قريبه، ولا بما انه les résultats تاع BEM خرجت، ونقول لكم مبروك على كل واحد، واللي ما داهاش وما داتهاش مازالت كاينه فرصة ان شاء الله. الانسان لازم يصلح الاشياء، يشوف المادة اللي ناقص فيها وضعيف فيها باش يراجع، وان شاء الله دائما ابواب النجاح مفتوحة. هنا حنشارك معكم ان شاء الله الحاجات المشتريات تاع المناسبات، بما انه مازالت البكالوريا، ان شاء الله ربي يفرح كل واحد والاعراس. حنشارك بزاف حاجات وحنعطيكم رايي فيها، وانتم ثانيك لازم تعطوني رايكم في الحاجات اللي حنشاركها معكم. وهذه ثانيك حنقول لكم واش حندير بها، وانتم ثاني قولوا لي لو كانت عندكم واش ديروا بها. وهنا الفيديو هنا تبادل افكار وليس فرض الافكار، هذه اول حاجة. واذا وصلتوا هنا الفيديو ما تنساوش الاستغفار والاذكار، حفظ الايتين ولا ثلاثة. يا الله بعد شهرين ولا ثلاثة تكوني حفظتي من جزء عام، فما بالك اذا كان ربي يطول في عمري وعمرك، فلربما بعد 5 سنين نكونوا من حفظة القران، علاش لا. هنا السلام عليكم، يا ربي تكونوا بخير. هنا باش نبدا، شوفوا هذه ال doré على شكل ورقة. شوفوا انا حنعطيكم افكار وانتم قولوا لي. انا بالنسبة لي انا ندير فيها مكسرات، وثاني ندير فيها الحلويات. وعلاش ندير فيها الحلويات؟ كي تكون عندك مثلا جايينك زوج عباد ولا كاش حاجة تقدري تحطي فيهم، صراحة بزاف شابين. ولكن نعطيك نصيحة هنا قبل ما نعطيك السومه او السعر، راح نقول لك حاجة. بالنسبة تاع الورقة هنا كي تحطي فيها حاجة معسله ولا كاش حاجة، دائما لازم تغسليها ماشي ب lavette تاع الخشينه اللي تجرح، لا، بحاجة تكون كيما نقولوا حنا حنينه، ان شاء الله حتى بالطرف تاع éponge. voilà. السعر تاعها هذاك الوقت كانت بزاف غالية، يعني 160 الف الوحدة. وما نكذبش عليكم، لو كان نزيد نصيب منهم نشري منهم، لانه انا شاريه 4. هذه تاع اللي نحطوا بها ال serviettes، صراحة papier serviette، صراحة نسيت ال prix تاعها. اما هذه صراحة بزاف بزاف شابه و présentable، دوك تشوفوها هنا في voilà كي قربت حنا الفيديو، الكاميرا عفوا، بزاف شابه. انا بالنسبة لي انا واش ندير فيها؟ هذه ندير فيها soit القريوش، ندير فيها رفيس قسنطيني، ولا ندير فيها رفيس تونس، ولا ندير فيها لبراج ولا المقروط. اما حاجة تاع الماكلة صراحة جات في بالي، بصح لا، انا تجي في يعني جاتني حاجة تاع حاجة الحلوة نحط فيها اكثر من، فربما الناس الخليج فربما يحطوا فيها كما نقولوا حنا الطبق تاع الرز اللي يقولوا عليها كبسة، حاجة كيما هكذا. بصح بالنسبة لي انا هذا واش ندير فيها. لو كنت منكم ندير فيها حاجة باش نحميها باش ما تتوسخليش. واذا كنت ديرها مباشرة، قلت لك دائما تغسليش ب lavette تاع اللي تجرح، تغسلي بحاجة éponge، هذه نصيحة ليك. والسعر تاعها، اما بالنسبة للسعر 620 الف، صراحة بزاف شابه. وانتم قولوا لي لو كان جات عندكم نتوما est-ce que ديروا نفس الافكار ديالي ولا لا. وعلى بالكم بلي عندي وصفه، كي قلت لكم رفيس قسنطيني، عندي وصفه بربيشه اللي نشاركها معاكم ونديرها لكم هنا. اما المشتريات تاع الايام العادية، كما بتعرفوا هذوما خرجوا tendance عندهم شحال وشحال ومازالوا tendance، كما قلت لكم بلي مازالوا tendance. حنعطيكم le prix تاعو او الثمن او السعر. صراحة السعر يختلف كما تعرفوا من منطقة لاخرى. راح نقول لكم انا شحال شريته، كي رحت الرويبه شحال صبت le prix تاعو، كاين فرق كبير. هنا شريته 210,000. لو كان نقول لكم le prix اللي قلت لكم عليه تاع مقبله تموت عليا بالضحك. المهم 210,000، صراحة مازالهم tendance. اما في رويبه كي تعاود شريت واحدة اخرى كبيرة، لا لا وقيلا كيما هذه ب175,000، يعني كاين فرق شاسع بين ال prix اللي قلت لكم عليه هنا وال prix اللي شريته من رويبه. كان هذاك الوقت قبل رمضان في جونفي. كي شريتهم في رويبه، يعني صراحة الاسعار تماك روعه، يعني لو كان تشرو من تماك حتى كنت تصيبوا حوايج برا تانيك. Non mais franchement les prix انا عجبوني. المهم هادو مثلا كي لقيتهم الوحدة ب10,000 اللي تحطي فيهم ال sous-tasses هادوك. وتانيك هذه انا عجبتني بزاف بزاف، bon شريتها لي اختي ب180,000. هذو ما تقدري ديريهم فيهم تاع petit déj ولا الفطور كي تشربوا قهوتكم ولا كاش حاجة، وتقدري ديريها ثانيك كي تحطي مقبلات ولا كاش حاجة، كامونبير، سلايط، تقدري ديري افكار من عندك. نذكر نفسي ونذكركم تانيك ما تنساوش اذا وصلتوا هنا الاستغفار والاذكار، وتانيك حفظ الايتين ولا 3. تقدري تكوني من بعد 3 شهور من حافظه جزء عام، علاش لا. واذا كان تانيك le prix تاعو هذا ب180، واذا كان ربي يطول في عمري وعمرك نكونوا من حفظة القرآن الكريم، علاش لا بعد 5 سنين. هذا الفكرة هذه لقيته في واحد الكتاب، ان شاء الله نشاركها معكم. لما قريت الكتاب قريت هذه الجزئية قلت يا واو، قلت علاش لا، يعني عجبتني هذه الفكرة. فأنا دائما تصيبوني في الفيديو نكررها، فلعل وعسى نلقى أخوات يحبوا هذه الأفكار أو يكونوا من حفظة القرآن الكريم. المهم إن شاء الله تعجبكم هذه الأفكار، لأنه هذا الجزء من المشتريات اليومية في الكوزينة. voilà. ودوك نجوزو تانيك واحد الفكرة حبيت نشاركها معكم، وانتم تانيك تعطوني رأيكم فيها. بالنسبة voilà، هنا حيجوز المقطع اللي قلت لكم عليه. هذه شريتها برك، سمحوا لي بزاف بزاف على التصوير، كان شوية قريب بزاف بزاف. donc انا بالنسبة لي انا ندير فيهم les plantes تاع النباتات، ولا تقدري ديري فيهم تاع الديكور، تزيين هكا حاجات، mais بصح انا نفضل فيها تحطي فيها النباتات. وانتم قولوا لي النباتات اللي تكون اللي تقدري تحطيهم في الدار، وانتم قولوا لي رايكم لو كانت عندكم واش اسمه، هذه كيما هذه واش ديروا فيها، اكتبوا لي في التعليقات. هذه سمتها ب 760 الف حاجة كيما هكا، وقولوا قريب 800 الف. voilà، بصح بزاف شابه، روعه. Voilà، نحن ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الفيديو. نحن وصلنا لنهاية الفيديو. المهم انا شاركت معكم بعض المقتطفات لانه ما زلت عندي المشتريات وافكار واش نديرو بها. تانيك ما حبيتش الفيديو يكون طويل. Voilà، كما قلت لكم ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو والافكار. انا دائما نختم الفيديو اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. نعاود، اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. هذا هو هدفي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.